عشان انت شاعر بعدين عشان انت شاعر الشعر لازم تنصفه علمني قول على الشعر كلمه تظلمه قول ان صوت الضمير الخير قول ان صوت الضمير الخير ان الحياه فشعاري غير من غير يقدر يحلمه بكره اللي جاي مين يلزمه اما صحيح قوت الخيال فغرق سحاب وطير جبال ادفن النجم في ارضي والقمر واقع في عرضي وكلامي مفيش محال لكني برسم بالخيال بكره اللي جاي بلون الربيع بكره تصبر كل حي خايف على العمر يضيع مع الشاعره القديره بقاء عفاف احمد. السلام عليكم. اهلا وسهلا. طبعا انا اولا لو اعمل المنصه دي يجي بعد 9 مفيش شعر. انا يعني كنت في مكان وبعدين قالوا ان صالون العافيه النهارده استاذ خالد الفرنسي تقريبا هو ده الاسم اتخلع وانا فانا طبعا بقول صالون أصالة. أنا مبسوطة جدا طبعا باللي سمعت حضرتك جميلة ودمك خفيف وروحك واصلة جامدة جدا جدا وأنا أصلا بحب السمر أصلا وبتسالي حتى قدمت سمرة برضه فأنا أقول حاجة بسيطة كده يعني اسكندراني الولا مجدع وبنحبوه حاوي يلعب جلا ولا جابش حد أخوه واسكندريه كمان بحر القمر والناس والمنصب والعباس عشقا له ايوه ايوه انا هقول بهيه وعنديها لصالون اصاله واهلا بيكم في القاهره وان شاء الله ما تكونش احنا احنا ازاي في القاهره ما بنسمعكمش ومش بتقدروا يعني ان شاء الله لا والله بنيجي بس ثورات تاني بس عافيه خلاص بقينا بالعافيه بالعافيه بالعافيه. حليت شعور البنات استاذه حليت شعور البنات وغزلت بيه شعري وفردته على الصفحات ورميته على الصفحات وفردته فوق ظهري يا حصان ورق والجام قلم والحدوه حدوته واللي يفوز بالسبق يطلع ببنوته يسمعها مين يسمع تظهر مفاتنها سبحان مفننها البنت اللي انا منها برويها شجره نور تتمد فيا جذور تطرح بعيد عني اسمعها بتغني ارجع واحنلها الله يا ست البنات يا ام الشعور فضه حبه حروف تشبع وهيوم وينقضى وكل عاشق كده راضي بمكتوبه والناس تقول يا ريت اهل الهوى يتوب ولو يوم يتوب النيل عن مرجحة نوبه وتطوب نجوم الليل من القعده في دروبه راح اتوب وبيع شعري وابقى مراد ايوب واقرا الياسين تاني وبهية بالمقلوب ولا يبقى مات الهوى وابقى التكبس تاني حكايات الولد اللي عشق رسمه وكان يلاغي البنات ويقول لها اسمه مطرود في عينه اللون باهت في عينه الكون وعشان مفيش ليلة أصبح ولد مجنون عمال بيحفظ طول متبخرة يا حروف من عين كلماتي منفعش وش كسوف ولا كشفة دمعاتي برقيني بالأسئلة عن البنات الحور وتهز من جوه محسود وحاسبني مايل وساندني بين السطور تايه ولا حول ولا قوة رخ المطر بلني حسيت خروج الروح بدأت أشوف من بعيد سكة اللي يروح ولمحت عابر سبيل معرفش مين هو غرقت مشاعر المطر تهدي في شوارعها علمت قلب الحجر ازاي يطاوعها طرحت بيوت الله على عتبة النني سمعت صوت الولد فرحان وبيغني شايل قصايد
هو كتاب مسحور عمال يلف يدور. سأل الكتاب عني، قال الولد إني من قبل ما اكتبها تاهت بمركبها في بحر وقت البنات. لما تكون فكرة برميها تطرح آيات تشهد على القدرة. سكت الكتاب خالص ولمحته بيدمع. سألت إيه السبب؟ قال لي كلام يوجع. مين اللي قال البنات تنفع عرايس نيل؟ سكنت توابتها، سبحان ثبتها وطرحها لبتها، أحياها موتها، موتها فوق الورق، أحياها من صبح. قالتها حستها صحيت حوادتها. واما الكلام اتولد رمح الحصان في البلد. شهر الولد سيفه ومات على ايدها. شهر الولد سيفه ومات على ايدها. عايزه تعيط من الكلام الجميل ده.